أصدقائي اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. اجري بس يا بامبي وانا هحكي لك اللي حصل، ما تخافيش. انا مش فاهمة في ايه يا تيمون، هو ماله سيمبا عامل كده ليه وعامل نفسه لموني وبيجري ورانا؟ انا خايفة منه قوي. ايه ده؟ هو في ايه؟ خلي بالك يا كتكوت. تعالوا هنا، انتوا رحتوا فين؟ انتوا هتكونوا وجبتي المفضلة. انا نموري ومحدش يقدر عليا. انتوا رحتوا فين؟ احنا كده استخبينا منه. دلوقتي انا هحكي لك كل حاجة حصلت يا بامبي، واحنا لازم نحذر باقي الحيوانات. انا دلوقتي هقول على كل حاجة حصلت. يلا يا سيمبا، احنا جهزنا الحبل اهو، والمسابقة هي نشوف مين اكتر واحد هيعرف يعدي بسرعة ومش هياخد وقت من غير ما يقع طبعا. ويلا ابدأ انت بقى. طيب ماشي، انا هطلع اهو، بس انتوا رابطينه كويس احسن اقع. يلا اطلع يا سيمبا، ما تخافش، انا ربطه كويس. ولا انت خايف ولا ايه؟ يلا. اصلا انا مش خايف وهطلع اهو. الله، دي طلعت جميلة قوي. الحقوني. الحق يا بومبا، وسيمبا واقع كده ليه؟ هو ماله غمض عينيه ده؟ انا خايف يا بومبا، هو ايه اللي حصل له؟ لا احنا لازم نجيب له الدكتور ونعرف ماله. اصحى يا سيمبا يا سيمبا. ايه ده؟ هو ما بيتحركش ولا ايه يا تيمون؟ لا بقى، روح بسرعة نادي الدكتور يشوفه، ده ما بيردش علينا خالص. انا هروح بسرعة اهو، هجيب الدكتور معايا، ربنا يستر ويبقى كويس. شوف سيمبا ماله يا دكتور، وقع من على الحبل ومن ساعتها مش بيرد علينا. ما تخافوش ما تخافوش، انا هديله حقنة دلوقتي وهيبقى كويس، ما تقلقوش. بس ايه اللعب الوحش ده؟ حد يعمل حبل ويمشي عليه؟ الحمد لله ان هي جت على قد كده وما تعورش جامد، وان شاء الله هيبقى كويس دلوقتي. هو تلاقيه بس ان الخضة اغمى عليه. انا اديته الحقنة وهيبقى كويس، ما تقلقش يا بومبا انت وتيمون. الحمد لله على السلامة يا سيمبا. الحمد لله على سلامتك يا سيمبا، انت خوفتنا عليك قوي. هو ماله مش بيرد علينا كده ليه؟ في ايه يا سيمبا؟ ايه اللي انت عامله في نفسك ده وبتجري ورانا كده ليه؟ خلاص يا سيمبا، في ايه؟ انت بتهزر ولا بتتكلم بجد؟ انت عايز تاكلنا بجد؟ اجروا بسرعة، اجروا قبل ما يحصلنا. مش عارفة ماله، ايه ده؟ وايه اللي حصل لسيمبا؟ اجروا بسرعة. تعالوا هنا، ما تهربوش، انا هاكلكوا. انا ديناصور. ايه اللي حصل للسيمبا ده يا دكتور؟ مش عارفة ماله، ده قاعد يجري ورا حيوانات الغابة وعايز ياكلهم وبيقول لهم اصل انا بقيت ديناصور، واحنا مش فاهمين حاجة. واضح ان هو وقع على دماغه خبطة جامدة شوية وخلته مش فاكر هو مين ولا عارف نفسه هو ايه. خدوه بس ايه وهودوه كده ومحدش يقوله الحقيقة لحد ما اشوف له علاج، وربنا يشفيه يا رب. سمعت اللي حصل يا سنجوبي عن سيمبا، صعب قوي عليا يا حرام. ربنا يشفيه يا رب ويخف ويبقى كويس. ايه ده؟ الحق من جاي علينا. ايه ده؟ اهلا وسهلا، يا انت خروفي صح؟ انا كنت هنسى اتلخبط واقول له يا سيمبا. اهلا وسهلا يا خروفي، عامل ايه؟ ايه ده؟ انت كنت هتتلخبط في اسمي ولا ايه؟ انت ازيكم عاملين ايه؟ ازيك يا سنجوبي؟ ازيك يا ارنوبي؟ بعد اذنكم بقى عشان انا رايح اجيب برسيم عشان انا جعان قوي. يلا باي. وانت بقى مبسوط وانت جاموسه كده يا سيمبا؟ قصدي جاموستي، انت مبسوطه؟ وحلو قوي الجرس اللي في رقبتك ده. فلافيلو عيب كده، ما تتريقش عليه، قول ربنا يشفيه واعمل زي ما الدكتور قال، تتريقش عليه. حلو قوي الجرس بتاعك ده يا جاموستي، جميل. ما تزعلش من فلافيل، هو بيهزر بس معاك. انا مش فاهم انت بتضحك على ايه يا فلافيل. على العموم انا مش هقعد معاك، انا ماشي. ازيك يا زرفتي، عامل ايه وصحتك كويسة؟ انت عامل ايه؟ انا الحمد لله
اكلها. هو عامل لنا نفسه بوسي كات دلوقتي يعني. اقول له ايه ده؟ يعني عايز تاكل ايه؟ عايزه تاكلي ايه؟ عايزه تاكلي ايه يا بوسي كات؟ اي حاجه، هاتلي اي حاجه اكلها، انا ما عنديش اي مانع. حاضر حاضر، هروح اجيب لك اهو. وبعدين بقى يا حيوانات الغابة، سيمبا بقت حالته وحشة قوي، مش لاقيين له حل وبقى تعبان خالص. عندك حق يا بومبا، ده انا لسه مقابله وكان عامل نفسه بوسي كات، لا مؤاخذه يا بوسي كات، وكان عايزني اجيب له اكل. قلت له حاضر هروح اجيب لك، رحت رجعت ما لقيتهوش. هو بوسي كات بس؟ ده عمل نفسه ديناصور وكان بيجري ورانا، وعمل نفسه خروفي برضو زيك، وعمل نفسه بوسي كات، وعمل نفسه سلحفة زي، عمل نفسه حاجات كتير قوي. جماعة احنا نسينا حاجة مهمة قوي، نسينا نقول لميموني، عشان لو ميموني شافه انتوا عارفين هيقول له على طول كل حاجة وممكن يتعب اكتر. ايه ده؟ ايه اللي انت عامله في نفسك ده يا سيمبا؟ انت بتقلدني ولا ايه؟ عامل نفسك زيي؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ انا اسمي ميموني، سيمبا مين؟ وانت اللي بتقلدني ولابس زي كده، اللي انت مين؟ انت ميموني ازاي يعني؟ امال انا ابقى مين؟ فوق يا سيمبا فوق، انت سيمبا ابن ملك الغابة.